يعد الجماع من الممارسات المسموح بها حتى آخر يوم من الحمل. وفي حالة الحمل الطبيعي الصحي فإن الجماع مع الشريك يعد آمنا وصحيا للمرأة تماما حتى يوم الولادة، وتزداد الرغبة للحامل في إقامة علاقة حميمة في هذه المرحلة أيضا، إلا أن بعض الرجال يخافون من هذه العلاقة خوفا من إيذاء الجنين، لكن ذلك غير صحيح، إذ لا يمكن لهذه العلاقة أن تؤذي الجنين أو الأم طالما الحمل صحي. وقد تواجه الحوامل مع بداية الشهر السابع من الحمل بعض التحديات التي تسبب القلق، كأن يؤدي التورم وزيادة الوزن السريعة والإرهاق وآلام الجسم إلى صعوبة إقامة علاقة حميمة وبعض الآلام المصاحبة له، إلا أنها أعراض شائعة خلال الحمل، لكن في حالات قليلة خلال الشهر السابع والثلث الأخير عموما من الحمل يجب تجنب هذه العلاقة في هذه الحالات. أولا، النزيف أو ظهور بقع بعد هذه العلاقة، فيجب إيقاف الجماع عند ظهور هذه الأعراض على الأقل حتى استشارة الأخصائي لتحديد سبب النزيف. ثانيا، المشيمة المنزاحة، وهي من مضاعفات الحمل التي تغطي المشيمة فيها عنق الرحم جزئيا أو كليا، ويجب على النساء المصابات بالمشيمة المنزاحة تجنب العلاقة الحميمة، إذ قد يسبب هذه العلاقة مشكلة أكثر خطورة. أخيرا، خروج ماء الرأس، في حال حدوث المخاض مبكرا وخروج الماء خلال الشهر السابع ينصح بتجنب الجماع بعده. ومع بدء الثلث الأخير من الحمل على المرأة أن تكون أكثر حذر في العديد من الأمور واتباع بعض النصائح، ومنها الآتي: أولا، المشي بانتظام وتجنب الوقوف أو الجلوس لفترات طويلة، ومن المهم الحفاظ على مرونة الجسم ونشاطه. ثانيا، ممارسة الهوايات المفضلة، إذ أن ممارسة هواية كالقراءة مثلا أو غيرها من الهوايات تبقي المرأة الحامل هادئة وتزيل أي أفكار وتوترات غير ضرورية. ثالثا، الحصول على الراحة، فقد يصعب النوم على الظهر مع ازدياد حجم البطن، لذلك ينصح بالنوم على الجانب ووضع الوسائد على البطن وبين الساقين مما يزيد الشعور بالراحة. رابعا، ارتداء الملابس القطنية، إذ توفر هذه الألبسة الراحة وتسمح للجلد بالتنفس، فمن المرجح أن تتعرق المرأة الحامل أكثر، وذلك بسبب زيادة درجة حرارة الجسم، كما يسمح باستخدام مزيلات الروائح البسيطة المصنوعة من المكونات الطبيعية. خامسا، إجراء فحوصات الحمل بانتظام. سادسا، الإقلاع عن التدخين والكحول تماما، كما يجب تجنب التدخين السلبي أي التعرض لدخان سجائر الآخرين. سابعا، تجنب رفع الأجسام الثقيلة لأنها قد تسبب ضغطا على البطن وتؤثر على نمو الجنين. ثامنا، تجنب التعرض للضوضاء الصاخبة، إذ أن حاسة السمع في هذا الوقت من الحمل مكتملة عند الجنين. تاسعا، يفضل تناول الأطعمة الغنية بأحماض أوميجا 3 الدهنية لأنها تعزز من نمو الجنين. هذه المرحلة مهمة لتطوير القدرات المعرفية والبصرية عند الجنين. عاشرا، تناول الفواكه والخضروات الغنية بالحديد وفيتامين ج. 11، يفضل تناول وجبات صغيرة وخفيفة ومغذية على فترات مختلفة، وتجنب الوجبات الثقيلة والطعام الدهني. 11، زيادة السوائل في النظام الغذائي وتقليل تناول الملح مما يسهم في التخلص من احتباس السوائل في الجسم والتورم. 12، تناول الأطعمة الغنية بالألياف مثل الفواكه والخضروات والبقوليات والحبوب الكاملة، إذ أنها تساعد على منع الإمساك. الحالات التي تستدعي تجنب العلاقة الحميمة خلال الحمل: أولا، وجود مشكلات في عنق الرحم تزيد من احتمال حدوث إجهاض أو ولادة مبكرة. ثانيا، المشيمة المنزاحة، وهي الحالة التي تغطى فيها المشيمة عنق الرحم كليا أو جزئيا. ثالثا، المعاناة من الولادة المبكرة في حمل سابق. رابعا، الحمل بتوأم أو أكثر من جنين واحد. خامسا، انخفاض كفاءة عنق الرحم، وهي الحالة التي ينفتح فيها عنق الرحم قبل الأوان. سادسا، تسرب السائل الأمينوسي. سابعا، فقدان كميات كبيرة من الدم أو حدوث نزيف مهبلي غير مبرر. أخيرا، نزول ماء الرأس مما يرفع من خطر الإصابة بالعدوى.